Let's go. I'm Maylin Lee. I wear what I want, say what I want, 24/7 365. اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. النهاردة معادنا مع الحلقة المقربة الى قلبي، بجد بحس بمتعة كبيرة جدا وانا بجهز لها، من اول البحث للفرجة على الافلام لكتابة السكريبت. النهاردة الجزء الرابع من افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ، ولو لسه ما شفتش الاجزاء اللي فاتت اللي كانت حلوة قوي، هتلاقي عندكم في الوصف لينكات لل3 حلقات اللي فاتوا. زي ما تعودنا هيبقى عندنا النهاردة افضل 5 افلام كوميدية في التاريخ، 4 افلام جداد وفيلم كلاسيكي. كل اختياراتنا النهاردة اخترناها افلام انيميشن كوميدي. حلقة حلوة قوي قوي، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس النهاردة معانا فيلم كوميدي من انتاج 2022. ما خدش شهرة كبيرة لانه اول لما نزل حصري على منصة ابل. الفيلم بيحكي عن سام، البنت اليتيمة اللي عايشة طول عمرها في ملجأ للاطفال. سام تقريبا كل الحظ الوحش اللي في الدنيا من نصيبها، لحد ما هيجي يوم وسام هتكمل 18 سنة ولازم تخرج من الملجأ عشان يوفر لها الملجأ شقة جديدة ووظيفة في سوبر ماركت. سام ليها في الملجأ واحدة صاحبتها بتحبها قوي اسمها هازل. بعد لما خرجت سام من الملجأ فضل الحظ الوحش معاها، لحد ما في يوم قابلت قط اسود اسمه بوب، وقع منه قطعة معدن كده. من اول لما سام خدت قطعة المعدن ده والحظ اتحول معاها، لكن للأسف المعدن ده وقع منها قبل ما تروح بيه لهازل عشان تديهولها وحظها يحلو شوية وتبناها أسرة جديدة. وده اللي هيخلي سام تدور على بوب عشان تعرف ايه السر ورا المعدن ده وتحاول تساعد هازل بأي طريقة. Super duper unlucky. You cause a disaster. The good luck connection has been severed. I doomed you and everyone else to a life of bad luck. We need to fix this. What are you doing here? Good luck to us both. What about Jeff? Und steil, yeah, steil, go down. I have no... في المركز الرابع معانا فيلم كوميدي من انتاج 2021. بتدور احداثه في عالم سيطرت عليه شركة للتكنولوجيا اسمها شركة بابل، اللي بتشتغل في مجال تصنيع روبوت اسمه بيبوت. وده متصمم عشان يكون صديق للأطفال ويساعدهم في تكوين صداقات في مدينة ننساش، اللي كل الأطفال فيها عندهم بيبوت إلا واحد بس، هو بارني، اللي كل أصحابه سافانا وريتش ونوح وآفا عندهم بيبوت إلا هو. وده اللي خلى باباه وجدته يحسوا إنه وحيد وزعلان وما عندوش أصحاب. عشان كده قرروا يروحوا منفذ شركة بابل عشان يشتروا له بيبوت، بس للأسف بيلاقي المحل قافل. وبالصدفة هم طالعين لقوا بره واحد من المبيعات كان جاي يرجع واحد عشان بايظ عشان يصلحوه، فبيشتروه منه عشان بارني اللي بيسميه بعد كده رون. بس يا ترى بقى ايه اللي هيحصل مع رون البايظ ده اللي هشوف في احداث الفيلم الحلوة قوي ده. Where is it? Find the road. We don't need anyone else. I currently have one friend. That is sad and also tragic. No problem. Are we having fun with me? No. Hey, buddy, how's the bebop? Both of you, hands where I can see them. Maybe turn it off and on again. في المركز الثالث معانا فيلم حلو قوي من انتاج نتفليكس لسنة 2022، من كتابة واخراج كريس ويليامز، صنع فيلم بيج هيرو 6 وموانا. الفيلم اللي بتدور احداثه
عن الطفلة اليتيمة مايسي برومبل اللي عندها 11 سنة، وبتحب طول ما هي في الملجأ تفضل تقرأ عن كتب البحار اللي مليانة بوحوش البحر ومغامرات أشهر الصيادين في صيد الوحوش البحرية دي. وكان طول عمرها حلمها الوحيد إنها تنضم لرحلة صيد، وده اللي خلاها تهرب في يوم من الملجأ وتطلع تستخبى في برميل على سفينة الكابتن برو اللي رايحة عشان تصطاد وحش كبير جدا اسمه ريد بلوستر بمساعدة الصياد الماهر جدا جاكوب. السفينة اللي لو ما نفذتش وعدها واصطادت الوحش ده هتتوقف مدى الحياة، وده أمر من الملك. بس يا ترى بقى ايه اللي هيحصل في رحلة الصيد دي، وايه اللي هيحصل لما يكتشفوا الأستاذة برومبل على السفينة؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم الروعة ده. I swore I would do everything in my power to keep people safe. You can be a hero and still be wrong. The ocean has sent us its worst, then we'll send it right back. Fire! I've always wanted a pet. That's not a pet. But I already named it. Let me guess. Blue. في المركز الثاني فيلم كوميدي روعة من إنتاج 2022 من إنتاج شركة بيكسار، اللي بيحكي عن الطفلة ميلي، البنت اللي عندها 13 سنة واللي بتحاول طول الوقت إنها توفق ما بين سماع كلام مامتها اللي بتخاف عليها جدا جدا وبين وجودها مع أصحابها الثلاثة اللي بتحبهم حب رهيب. ميلي حياتها بتتقلب في يوم لما صحيت في يوم من النوم وتبص في المراية لقت نفسها عبارة عن بندة حمراء عملاقة بفرو كتير وريحة وحشة قوي. ميلي قالت ان اكيد ده حلم، لا مش حلم، ده اكيد ده كابوس بشع، واكيد ان هي اول لما تصحى كل حاجة هترجع زي ما هي. لكن للأسف ده ما طلعش كابوس، وطلعت فعلا انها بتتحول لبندة حمراء وترجع لطبيعتها تاني. بس يا ترى ايه السبب ورا التحول ده وهتعمل ايه؟ ده اللي هتشوف في احداث الفيلم الروعة ده. Whoa. You're you! Any strong emotion will release the panda. Abby, hit me. Do you know how dangerous this is? You'll get whipped up into a frenzy and panda all over you. OMG! My whole life I've been perfect little May. But maybe I like this new me. Mama's girls. في المركز الأول وزي ما اتعودنا بيكون معانا فيلم كلاسيكي، والفيلم اللي اخترناه النهاردة واحد من أجمل أفلام الأنيميشن في تاريخ السينما اللي بحسد أي حد لسه هيشوفه لأول مرة. هو فيلم من إنتاج 2007 بيحكي عن الفار ريمي اللي حلم حياته إنه يكون طباخ مشهور، وبعد ما انفصل عن عيلته بيروح ريمي باريس، وبعد رحلة في المجاري بيوصل ريمي لمطبخ مطعم مشهور في باريس عشان يقابل هناك لينجويني الطباخ اللي بيفتقد لمهارات الطبخ ومهارات النظافة. وبيقرر ريمي إنه يساعد لينجويني عن طريق إن هو يطبخ وهو مستخبي فوق الطاقية بتاعته ويوجهه إزاي يطبخ. وده اللي خلى لينجويني يتحول من طباخ فاشل لواحد من أشطر الطباخين. بس للأسف الأمور مش بتمشي حلوة زي ما الناس فاكرة، لأن بتحصل أحداث رهيبة جدا لما بيكتشفوا وجود فار في المطبخ. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة إنه يكون معانا هو المركز الأول. You gotta taste this! You detect that? An oaky nuttiness? Oh, I'm detecting nuttiness. We hate to be rude, but we're French. I have a secret. I have a rat. You have a rush? She's toying with my mind, taunting me with that rat. As though I had wings! Go on! It's getting away! Together, we can be the greatest chef in Paris! Ratatouille? You're in Paris now, baby. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.